قصتنا اليوم بعنوان همس الطيور. همس الطيور، خفض الصوت عند الحديث. اعتادت غادة منذ صغرها على الحديث بصوت عال، ولم يستطع والداها أن يغيرا من طريقتها في الحديث بالرغم من محاولاتهما الكثيرة، فاستسلما للأمر وتعودا عليه، خاصة أن ابنتهما كانت مؤدبة وذكية. عندما التحقت غادة بالمدرسة، كانت هي الوحيدة التي تتحدث بصوت مرتفع، فعرفها الجميع من معلمات وتلميذات، وكن يعلمن بوجودها من مسافات بعيدة عن طريق صوتها المميز الذي يظهر بوضوح عند النقاش مع زميلاتها أو عند إجابتها عن الأسئلة. حاولت معلمة الفصل أن تعود غادة على الحديث بصوت منخفض، وقالت لها: نحن دائما نفرح ونرتاح لهمس الطيور، بينما لا نحب أصوات الحيوانات والطيور العالية. وأنت يا غادة رقيقة ووديعة، ومن الممكن أن تكوني مثل عصفور جميل نحب الاستماع لهمسه وغنائه، وهذا سيتحقق عندما تتحدثين بصوت منخفض. فرحت غادة بكلام معلمتها التي تحبها، ووعدتها بأنها ستخفض صوتها مع الأيام. كانت إسراء هي أكثر المتضررات من صوت غادة العالي، فهي جارتها في السكن وزميلتها في نفس الفصل، بل وتجلس بجانبها أيضا. وفي يوم أثناء سير غادة مع صديقتها إسراء، قالت غادة بفرحة كبيرة وبصوتها المرتفع: لقد استلم أبي بالأمس 50,000 دينار، نصيبه من بيع بيت العائلة، وأراد أن يضعه في البنك، ولكننا جميعا طلبنا منه أن يشتري لنا سيارة بهذا المبلغ، فوافق ووضع المبلغ بمكتبه، وسيذهب في يوم عطلته بعد غد ليشتري السيارة. في هذا الوقت استمع أحد اللصوص إلى حديث غادة، فتتبعها حتى وصلت إلى بيتهم دون أن تلاحظه. وبعد ساعات قليلة جاء هذا اللص وطرق باب البيت، وكان معه حقيبة بها بعض أنواع مساحيق غسل الملابس، وادعى أن الأسرة فازت بكمية كبيرة من المسحوق. فرحت الأسرة كثيرا، وخرج الأب من مكتبه ورحب بالضيف، ثم دخل إلى مكتبه وسحب 50 دينارا وأعطاها للرجل مكافأة له. فخرج اللص وهو في سعادة كبيرة لاحظها الجميع. بعد أن عرف اللص مكان النقود، خطط لسرقتها، خاصة أن مكتب الأب يوجد بحجرة في الطابق الثاني تطل على الشارع، ومن السهل الوصول إليها بحيلة بسيطة. وفي المساء اتصل اللص بوالد غادة وأخبره أن جائزة كبيرة تنتظره من شركة مساحيق الغسيل، وعليه أن يصل إليهم خلال ساعتين. فأخبره الأب بأنه سينزل من بيته بعد دقائق ويأتي إليه في العنوان الذي حدده له. فرح اللص كثيرا، وقرر الوصول لحجرة مكتب الأب عن طريق تسلق أحد أعمدة الإنارة وفتح نافذة الحجرة. وبالفعل وصل اللص إلى مكتب الأب، فوجد الظلام يخيم على المكان بأكمله، ولم يسمع صوت أحد، فقال مازحا: ربما ذهبت الأسرة بأكملها لتسلم الجائزة. ثم قام بفتح المكتب وأخذ الحقيبة منه،
وعندما حاول الخروج من نفس النافذة فوجئ بالأنوار تعم البيت ورجال الشرطة يقبضون عليه. ووجد والد غادة يقول له: لقد اكتشفت أنك من اللصوص بسهولة، لأني أعمل محاسبا بإحدى شركات مساحيق الغسيل، وأعلم بمواعيد المسابقات وأماكن تسليم الجوائز. ثم أكمل قائلا: ولكني أريد أن أعرف كيف علمت بوجود نقود في بيتي، بل ومكانها أيضا. قال اللص وهو يشير إلى غادة: علمت كل شيء من ابنتك هذه، فصوتها كان يلفت انتباه كل من يسير بالطريق، فتتبعتها حتى علمت كل التفاصيل. بكت غادة وهي تقول: كنت سأتسبب في سرقة أموال أبي، وربما حدث ما هو أخطر. وبعد خروج رجال الشرطة وهم يمسكون باللص، أسرعت الأسرة إلى غادة لتهدئتها. فقالت لها أمها: يا ابنتي، أنت من أذكى وأرق البنات، ولكن عيبك الوحيد هو ارتفاع صوتك لدرجة كبيرة، فحاولي من الآن التحكم فيه، وإلا كان الصمت أفضل. ومن هذا اليوم بدأت غادة تتحكم في صوتها، وبعد أيام قليلة استطاعت أن تتحدث بصوت منخفض كزميلاتها. وعندما سألتها المعلمة عن سبب هذا التحول وهل تم ذلك عن طريق طبيب، قالت غادة مبتسمة: لقد تسبب صوتي العالي في وصول اللصوص لبيتنا، وربما إن ظل كما هو لوصل إلى بيتنا القتلة. ضحكت المعلمة والتلميذات، ثم قالت صديقتها إسراء ضاحكة: لم أشكو من أذني طوال هذا الأسبوع، فقد ارتاحت بعد تعود غادة على همس الطيور. قالت المعلمة لغادة: إن خفض الصوت عند الحديث من مواصفات البنت المثالية والتي تتصفين بها الآن، ولذلك سوف نرشحك للفوز بجائزة هذا العام.